السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم معنا في فيديو جديد هنتعرف على أداة كهربائية جديدة. في البداية أحب أشكركم على مشاهدتكم للفيديو، وأتمنى لو الفيديو عجبكم دوسوا لايك والاشتراك في القناة لكي يصلكم كل جديد. زي ما حضراتكم شايفين معايا راوتر تفريز توتال قدرة 500 واط موديل TLT 5001. ووظيفة الراوتر باختصار هو عمل حفر في الخشب، سواء لعمل أشكال منه أو تغيير شكل الحواف الحادة إلى دوران أو درجات، أو عمل تعشيقات بين الخشب وبعضه. كل ده بيتم على حسب شكل البونطة اللي أنا بستخدمها في الراوتر، لأن كل بونطة بتقوم بوظيفة معينة. والبنط المستخدمة في الراوتر في منها أشكال ومقاسات كتير. أنت على حسب الشغل اللي أنت محتاجه بتختار البنطة بتاعتك. والراوتر اللي معانا ده بيتقال عليه كذا اسم، بيتقال عليه راوتر تفريز أو راوتر محمول نظرا لصغر حجمه، وفي منه طبعا أحجام أكبر من كده بقدرات أعلى على حسب الشركات المصنعة، وبتختلف طبعا قدرات الباور بتبقى أعلى من كده. وبالإنجليزي الراوتر ده بيتقال عليه تريمر راوتر، تريمر راوتر أو لامينيت تريمر زي ما احنا شايفين كده. ويلا بينا نفتح العلبة مع بعض. دي مسطرة دليل، ده الراوتر بتاعنا. بيجي مع المفتاح الخاص بربط صامولة البنطة، بيجي معاه كولت 6 مللي، وده الكتالوج اللي بيجي معاه، بس للأسف مفهوش لغة عربية. وبيجي معاه طقم شربون احتياطي. وزي ما احنا شايفين مواصفات الجهاز: الموديل TLT 5001 2019 سنة الصنع، القدرة 500 واط، عدد اللفات 33500 لفة بالدقيقة. هنا اللي هي الدايمتر أو معنى أصح البنطة قطرها بيبقى 6 مللي أو ربع بوصة، مكتوبة هي كوليت الدايمتر 6 مللي أو ربع بوصة. وبعد ما شفنا مع بعض البيانات الموجودة على جهاز الراوتر، نبتدي دلوقتي نشوف مكونات الراوتر. زي ما احنا شايفين كده، دي القاعدة البلاستيك الخاصة بالراوتر، فك كده. هنا معانا زرار التشغيل الأون والأوف. هنا الشربون الخاص بالراوتر، هو فيه 2 شربون، ادي واحد ادي 2. والمسطرة اللي احنا شايفينها مع بعض دي، ده عشان خاطر اتحكم في عمق الحفر اللي انا عايز اعمله بالخشب، عن طريق اللي انا برفع القاعدة دي او انزلها لتحت عن طريق اللوك، وده هنشوفه مع بعض كمان شوية. هنا ده اتجاه سهم الدوران، ده لازم طبعا يكون معروف لينا اتجاه الدوران عامل ازاي، عشان خاطر التغذية بتاعة الراوتر عن طريق الأطراف اللي هو بيكون عكس عقارب الساعة. وزي ما احنا شايفين هنا ده عمود الدوران اللي معانا. لما بحب افك الصامولة دي عشان اركب البنطة، بقوم دايس على اللوك بتاع عمود الدوران ده زي ما احنا شايفين كده، وابتدي افك الصامولة واركب البنطة اللي معايا، واربطها عن طريق المفتاح اللي احنا شايفينه ده. طبعا في حاجة مهمة هنا برضو لازم نعرفها، عن اللي هي المسمى للبنطة دي. دي طبعا بنطة راوتر، الجزء ده بالانجليزي اسمه شانك، لكن بيتقال هنا عليه في مصر كعب. يعني مثلا اللي معانا ده كعب 6، يعني القطر ده 6 مللي. الراوتر اللي معانا بيركب فيه بنط كعب 6 مللي بس. طبعا واحنا بنقرا البيانات اللي موجوده هنا، قرينا حاجه اسمها كود الدايمتر. طبعا كلمه كود دي بيقصد بيها الجزء ده، بتبقى دي زي جلبه، لان الكود دي في انواع راوتر تانية بتتغير. يعني في راوتر بيركب فيه بنط كعب 6 مللي و8 مللي و12 مللي. طبعا ده بيركب ازاي؟ عن طريق تغيير الكوليت دي، فدي برضه تبقى عارفها، دي مسماها كوليت
او ممكن تقول عليها اللي هي الجلبة. القاعدة البلاستيك دي طبعا دي بتبقى اساسي معايا في الشغل في الراوتر. بتركب كده زي ما احنا شايفين. بفك اللوك الاول واقوم مركبها كده، وبشوف بقى العمق اللي انا عايزه قد ايه، سواء ان انا استخدم المسطره دي او استخدم كريز، ايا كان الاداه اللي انا هستخدمها، واشوف عمق الحفر اللي انا عايزه قد ايه. وبعد كده بقوم قافل اللوك وشغال بالراوتر. بس طبعا طريقه الشغل في الراوتر بتختلف من حيث هتشتغل فين بالظبط على الخشب. يعني مثلا قطعه الخشب اللي معانا دي، لو انت هتشتغل في النص، عايز تعمل حفر في النص هنا عن طريق البنطه دي، طبعا لما انت هتيجي تستخدم ايدك في الحفر استحاله هتطلع خط مستقيم. يعني استحاله ايدك هتطلع خط مستقيم. فايه اللي بيحصل بالظبط؟ بنستخدم المسطره اللي جايه مع الراوتر ده زي ما احنا شايفين كده، وبحدد طبعا البعد اللي انا عايز هو الحفر هنا او هنا او هنا عن طريق الجزء ده اللي تحت ده، اتحكم فيه كده، واقوم قافل اللوك من هنا، واقوم ابتدي الحفر كده زي ما احنا شايفين. طبعا لما باجي اشغل راوتر بشغله قبل ما يلمس الخشب، وبعد كده ببتدي اعمل التغذيه بتاعتي. في حاله لو انا هستخدم بنطه زي كده على الطرف، بستخدم معاها الدليل ده برضه عشان نفس المبدأ، اللي انا ابقى ظابط الشغل بتاعي وعلى خط مستقيم بالظبط. يعني زي ما احنا شايفين بتحكم في الارتفاع عن طريق اللوك ده، وده برضه يروح يمين وشمال عن طريق اول حاجه بهوي اللوك ده. وبعد كده لو احنا شايفين بيتحرك يمين وشمال. وبعد ما اشوف انا خلاص كده اللي انا عايزه، بقوم رابط اللوك تاني وابتدي اشتغل. طبعا طريقه الشغل في الراوتر ليها طبعا يعني موضوع تاني، بس احنا بس بنعمل مراجعه سريعه على الراوتر اللي معانا ده. طبعا هو هياكل جزء من الاول من الخشب، بعد كده الجزء اللي هو الحلقه السوداء دي هتلمس طرف الخشب من هنا، وهيبتدي اللي انا اعمل التغذيه بتاعتي. طبعا ده بيضمن لي برضو اللي انا ابقى ضامن الارتفاع اللي انا واخده او العمق هيمشي معايا مظبوط، عشان دي لو مش موجوده طبعا ايديا ممكن تنزل لتحت جامد فيطلع الخط غير مستقيم. فكل الحاجات دي كلها الدلائل دي اللي انا اضمن الشغل بتاعي بيكون في خط مستقيم. طبعا ده في حاله ان انا بستخدم بنطه زي اللي احنا شايفينها دي كده، من غير رمان بلي او من غير بليه سفليه. البنطه اللي معايا دي بنطه كعب 8 مللي، طبعا فمش عارف اركبها هنا، لكن زي ما احنا شايفين فيها رمان بيل، فعلشان كده لو انا هستخدم دي هنا بكعب 6 مللي مش هحتاج اركب الجزء ده او الجزء ده، لان الجزء اللي يبقى هو فيه بلي ده بشتغل على الطرف بيه. فلما هشتغل على الطرف زي ما احنا شايفين كده مش هحتاج ان انا اركب الدليل اللي معايا. لما اكون ليه؟ لان اي بنطه راوتر فيها بيل دي بتشتغل على الاطراف، دايما بتشتغل على الاطراف، او لو في هنا فراغ من جوه، لو في فراغ برضو بقدر اشتغل بيها، فما بحتاجش ان انا استخدم دليل. طبعا في بعض الاحيان لو توصل لمرحله متقدمه من استخدام الراوتر، ممكن لو في اي رسمه او شكل ممكن بتستخدم البنطه دي او اي بنطه تانية حفر وتستخدمها بايدك من غير دليل، وبتقدر تعمل الشكل اللي انت عايزه. دي لما توصل لمرحله معينه من الاستخدام وقدرت تتحكم في ايدك. بس برضه لو خط مستقيم بتبقى العمليه محتاجه دقه كبيره شويه منك، لكن الدلائل دي بتضمن لك ان الخط المستقيم هيطلع مظبوط 100%. واخر حاجه معانا اللي احنا هنجرب تشغيل الراوتر.
طبعا أشكال الحفر بتبقى ليها بنط كتير. هنبقى إن شاء الله نعمل حلقة تانية عن بنط الراوتر ونشوف إزاي بنقدر نحفر فيها في الخشب. وآخر حاجة حابب أتكلم فيها اللي هي تعتبر أهم حاجة، معامل الأمان، إنك ترتدي نظارة سيفتي وترتدي كمامة أثناء العمل بالراوتر. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى يكون الفيديو حاز على إعجابكم وكان فيه معلومة مفيدة. وما تنسوش لو عجبكم الفيديو تدوسوا لايك والاشتراك في القناة لكي يصلكم كل جديد، سواء من مراجع الإعدادات الكهربائية أو إن شاء الله أعمال خشبية بسيطة هنقوم بيها في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.